به. عيل سولي رقصة بياض يبلي واحد كرك يلا بياض طق سيارة بوليس يلا يلا سولي رقصة ثانية رقصة البطريق ولا 6 8. يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة. حلو زين مكانه حلو ديكوريشن ماله حلو سولي رقصة المارشميلو ربعناها فوق كله كامل كيلو رفيجك طايح جد